السلام عليكم ورحمة الله جميعا. نتمنى ان الجميع بخير وعلى خير. دونك في هاد لا فيديو هادي ان شاء الله غادي نشوفوا فيها كومون تيليشارجي انستالي لابليكاسيون زوم. الوغ هاد لابليكاسيون زوم كنستعملوها باش كنديروا دي كونفيرونس وكنديروا دي فيديو كونفيرونس اونلاين يعني اون ديريكت. كنستعملوها اوسي في لونسينمون ا ديستانس à travers des réunions online ou des classes virtuelles. دونك بلا ما نطول عليكم دونك غادي نشوفوا اولا يعني كيفاش نتيليشارجيو هاد لابليكاسيون اللي ممكن اننا نستعملوها في ان اورديناتور وممكن نستعملوها في ان سمارت فون وممكن نستعملوها في الايفون، يعني اللي عندهم لي برودوي ديال الابل، الشركات ديال الابل سواء في الايفون ولا اللي تيخدم بالماك، راه ممكن انه يتيليشارجي هاد لابليكاسيون ويخدم بها. الو دونك غادي نشرح لا فيديو ديال كيفاش نتيليشارجيوها في ان اورديناتور وكيفاش نتيليشارجيوها في ان سمارت فون ونانستاليوها في ان سمارت فون، واللي عنده الايفون ولا اللي عنده لو برودوي ديال الماك ممكن باغ لا سويت اون بريفي نشوف معاه لانستالاسيون كيفاش كدير، راه ساهله بسيطه. دونك بالنسبه لهاد لي ليان دو تيليشارجمون يعني هاد لي باج اللي كيبانوا لكم دابا حاليا غادي يوصلوكم. دونك بالنسبه لهاد لي باج اللي كيبانوا لكم دابا فيهم لي ليان دو تيليشارجمون غادي توصلكم في سيركولير هاد لي ليان دو تيليشارجمون باش انكم تانستاليوها عندكم في لي زورديناتور ولا في لي سمارت فون عندكم. دونك غير باش نشرح لا فيديو لا بارتي الاولى لا بارتي الثانيه. لا بارتي الاولى غادي نشوفوا فيها تيليشارجمون في ان اورديناتور، ولا بارتي الثانيه غنشوفوا فيها تيليشارجمون يعني في سمارت فون، وغادي نشوفوا كيفاش يعني التلميذ يدخل لا ريونيون اللي غادي نديرو في ان اورديناتور، حيت لو برينسيپ ديال هاد لابليكاسيون هي دو بارطاجي ليكرون ديال لورديناتور، يعني كيما شفنا في البرينسيپ ديال يوتيوب، يعني في دوك لي لوسون اللي كنا كنريكورديو يعني بالايس كريم سكرين ريكوردر ولا بالباوربوينت وكنديفيزيوهم في يوتيوب، نفس البرينسيپ هنا ولكن تيكون باللايف، يعني اللايف يعني اون ديريكت مع التلاميذ. فوالا الوغ دونك باش نتيليشارجيو هاد لابليكاسيون كنكليكي على هاد لو بوطون، يعني ابري افوار اكسيدي لهاد لاباج هادي باللين اللي غنصيفط لكم في السيركولير، كنكليكيو على هاد لو بوطون دو تيليشارجي اللي هي كليون زوم بوغ لي ريونيون. دونك كنكليكي على تيليشارجي، كتبان عندي هاد البواط دو ديالوغ، كنكليكي على اونغوجيستري لو فيشي، وهنا ردوا معايا البال الا كنتو خدامين بالفايرفوكس راه غيبان عندكم التيليشارجمون هنا الفوق، وإلا كنتو خدامين بالجوجل كروم راه غتيبان التيليشارجمون لتحت هنايا. دونك فوالا نتسناو حتى يسالي لا باغ دو بروغريسيون حتى تسالي ديال التيليشارجمون. فوالا دونك باغ لا سويت كنكليكي على الفيشي هذا اللي هو اكزيكوتابل وكنكليكي على اكزيكوتي، وكنتبع لي زيتاب ديال لاسيستون دانستالاسيون، يعني لابليكاسيون ساهله في التيليشارجمون لانستالاسيون ديالها، ما كتاخذش شي حاجه اللي هي كثيره بزاف. دونك كنتسناو واحد شويه. فوالا دونك ها هي تانستالات عندي لابليكاسيون زوم. دونك كتبان عندنا هاد لا فونيتر اللي هي في الاول اش كتعني ريجواندر اون ريونيون، هذه هي اللي غادي كليكي عليها التلميذ باغ لا سويت، يعني باش يدخل لا ريونيون. كونيكسيون هما نتوما اللي غتبداو، يعني ملي كتبان عندنا هاد لا فونيتر هادي اول حاجه كنبدا بها هي كونيكسيون، باش انني كنكري الكونت في زوم ا ترافير لو كونت ديالي في الجيميل، يعني فوزافي توت لي كونت في الجيميل عندكم. دونك باش نكري واحد الكونت في لابليكاسيون زوم وندخل به، دونك كنكليكي على كونيكسيون. هاد ريجواندر اون ريونيون هي ملي كدار لا يعني تكريا لو كونت والاستاذ كي ديفوزي يعني لا ريونيون ديالته، التلميذ باغ لا سويت هو اللي تيكليكي على ريجواندر اون ريونيون باش يعني ياكسيدي لا ريونيون اللي حنا درناها في لابليكاسيون زوم. هذيك هي لا باغ ديال التلاميذ اللي غنشوفوا باغ لا سويت. كنكليكي على كونيكسيون، وهنايا كتبان عندي في هاد البواط دو ديالوغ يعني لي فورماسيون اللي غادي نغومبليغ بور كريي لو كونت يعني سور زوم. دونك ما غاديش نديرو لا كرياسيون يعني دو باز يعني من جديد، مي غادي نستعملو يعني جوجل، غنستعملو لي جيميل اللي عندنا. فوالا دونك غادي نديرو سو كونيكتي افيك جوجل، وغادي تختاروا في هاد لا فونيتر هادي، سوا الا خرجت لكم هاد لا فونيتر فيها لي كونت ديالكم ديال الجيميل مزيان، الا ما خرجت لكمش غادي ديروا اوتيليزي ان اوتر كونت ودخلوا الكونت ديالكم هنايا. الوغ انا ديجا عندي الكونت ديالي هو هذا، كنكليك على سويفون،
وكنسيزي لو مود باس ديال الجيميل ونكليكي على سويفون. ها هو غادي يعطيني دابا ان لين. دونك هنا ملي كيقول لي se connecter avec Google, Zoom devrait démarrer dans quelques secondes, sinon veuillez cliquer sur le bouton ci-dessus. دونك ديجا هي راه سي ديماري، يعني انستالات عندنا لابليكاسيون. الوغ كتسنانا واحد ليطاب، سوا كنكليكي على اوفرير لو لين ولا لونسي زوم بحال. دونك كنكليكي على اوفرير لو لين باش يبان فوالا. دونك تيبان لي الطابلو بور ديال لابليكاسيون زوم. ها هو دونك هاني داخل بالكونت جيميل ديالي فوالا. دونك ملي تيبان عندي هاد الطابلو هذا سي بون، يعني هاني انستاليت لابليكاسيون زوم وداخل لابليكاسيون، يعني عندي دابا لاكسي لابليكاسيون. الوغ ملي كتبان عندنا هاد لا فونيتر هادي، دونك ما غاديش نشرحو كاع لي زوتي كاملين اللي كاينين عندنا هنايا، مي غادي نشرحو اللي غنستعملوهم حنايا واللي اللي كيهمونا حنايا في هاد لا فورماسيون. الريونيون الا كليكيت عليها كنلونسي لا ريونيون ديريكتومون، يعني سون اوكين بلانيفيكاسيون، يعني ديريكتومون كتلونسا. دونك هادي ا ايفيتي، حيت حنايا بينا نعطيو للتلاميذ لي دات ولي زور باش يدخلوا لا ريونيون اللي غادي يدار، يعني الاستاذ خاصو يدير بعدا واحد لا بلانيفيكاسيون. بالنسبه دونك هادي فيما يخص نوفيل ريونيون ما كنستعملوهاش. بالنسبه لغوجواندغ هنا التلميذ، يعني في لابارتي ديال التلميذ تيكليكي هو على غوجواندغ باش يدخل لا ريونيون اللي غادي تعطيه لو لين وغتعطيه المود باس باغ لا سويت. دابا هادشي كلشي غادي يبان لكم يعني لاحقا. دونك غير تنشرح هاد لي زيكون. عندنا بروغرامي هي اللي كندخلوا ليها. اول حاجه ملي كتبان عندي هاد لا فونيتر كنكليكي على بروغرامي. اشنا هي بروغرامي؟ دونك نكليكيو عليها هنا فين كان بلانيفي لا ريونيون. دونك هنايا كان اول حاجه لو سوجي، هنا هذا هو العنوان ديال الدرس، مثلا تريتمون ديماج لو ديبي. دونك هذه هي لا دات، هنا فين كتبلانيفي في امتى بتدار هاد لا ريونيون، واش بتدار في هاد السيمانه، واش بتدار. دونك هنايا على حساب كل سيكل، يعني الاداره ديال كل سيكل غتكلف بلا بلانيفيكاسيون ديال لي كور، يعني امتى كل واحد غادي بلانيفي لا ريونيون ديالتو. دونك بالنسبه لهاد البلانيفيكاسيون مهمه نردوا ليها البال. دونك اول حاجه كندخل لو تيتر ديال لو سوجي، يعني لو تيتر ديال لو كور ديالي اللي بغيت نديفوزي للتلاميذ. في هاد لو ديبي اش كندير؟ كنبلانيفي لو كور ديالي، واش غيكون هاد النهار ولا غدا ولا في لا سيمين بروشين يا انسي دو سويت. دونك حيت كاين عندنا هنايا لا دات دو ديبي لا دات دو فان، انت اللي كتحكم فيها، يعني انت اللي كتختار لا دات انها يعني تحبس في اون دات، سوبريمي لا ريونيون في اون دات ultérieure. دونك هنايا لا دات دو ديبي غنختاروا مثلا هاد النهار هذا. دونك هنا باش ما نتلفوش نعاود نذكر ان هاد لو ديبي ديال لا ريونيون كتعني لا دات فاش غتبدا لا ريونيون، ولكن امتى كتسالي نتوما اللي كتكليكيو على لا فان ديال لا ريونيون، يعني سالات لا ريونيون. باغ لا سويت غنشوفوا كيفاش. غير عقلوا على هاد لا دات هادي ديال لا دات دو ديبي. الا بغيت نديرها مثلا حتى السيمانه الجايه ممكن نختار هاد لا دات هادي، يعني افو دو فوا مثلا ميركودي باغ اكزومبل فوالا، وبغيت نبداها معاهم مثلا مع 9 فوالا ديال الصباح فوالا. ولا ديوري هنايا كنختار شحال غناخد في هاد لا ريونيون، واش غتاخد ساعه، واش غتاخد ليا ساعتين، واش غتاخد ليا 3 سوايع انسي دو سويت. دونك غالبا تنديرو 1 اور حتى ل 2 اور فوالا. هنا كنخليها دو 30 حيت بارفوا تيكونوا لي كيسيون ديال التلاميذ باش يكفينا الوقت. كليكيو على نو بلو افيشي سو ميساج باش ما بقاش يعطيوكم هذا الميساج هذا ديال لا دات ديال لور ليميتي فوالا. وهنايا كتختاروا فيزو دوغير طون يونيفرسيل كوردوني اللي هو جي ام تي فوالا، حيت هو دابا باش خدام المغرب جي ام تي بور لانستون. وهنايا كتكري هنا سيكري اوتوماتيكمون، كتخليو هاد لي بارامتر بار ديفو. هذا هو المود باس اللي غتعطيو للتلاميذ اللي غادي تصيفطوا في لافيش اللي غندويو فيها باغ لا سويت. يعني هادو هما لي كوردوني اللي كنصيفطوا للتلاميذ، كنصيفطوا ليهم ليدي ديال لا ريونيون و المود باس. هنا حتى لهنا سي اوكي. دونك هاد لي بارامتر كاملين تنخليوهم. هنا الفيديو كنديرو ديزاكتيفي لا فيديو هنايا ديال لانيماتور والبارتيسيبون. اش كتعني؟ لانيماتور هي ديال الاستاذ، يعني الاستاذ، بارتيسيبون هو ليليف. الا بغيت نديزاكتيفي ليهم لي فيديو كنكليكي على ديزاكتيفي باش ما يبينوش ريوسهم في لا ريونيون.
الا بغيت نديزاكتيفي يعني الصوره ديالتي في لا ريونيون باش ما تبانش كنكليكي على ديزاكتيفي. يعني هنايا افو دو فوار، هنا عندكم لو شوا. والا بغيتو تبانوا التلاميذ كتكليكيو على اكتيفي بالنسبه للانيماتور حيت نتوما هما البروفيل ديال الانيماتور. الا بغيتو التلاميذ حتى هما يبانوا في لا فيديو كتكليكيو على اكتيفي هنايا في هذا الديبار ديال لا ريونيون في لا كرياسيون ديال لا ريونيون. الوغ هنايا الفوميو حتى نديرو ديزاكتيفي. دونك هنايا حتى تشوفوا عندكم لو شوا. وهنايا جوجل اجندا اش كتعني؟ كتعني ان هاد لا ريونيون كتكريا عندكم في الكونت جيميل. راه في الكونت جيميل عندكم دي زوتر اوتي اللي هي اجندا. دابا نوريها لكم باغ لا سويت. دونك هنايا هاد لي زوبسيون افونسي كنردوا ليهم البال. هادي اكتيفي لا سال داتونت باش اشاك فوا تيدخل التلميذ كيبقى في لا سال داتونت على ما تبدا لا ريونيون. اوفرير لاكسي ا لا ريونيون افون لاريفي دو لانيماتور، هادي كان ديزاكتيفيوها. يعني كان حتى تيدخل لانيماتور وكيعطي يعني كيدخل لا ريونيون عاد ديك الساعه كتاكتيفا لا ريونيون. يعني لي بارتيسيبون التلاميذ تيبقاو في لا سال داتونت. كوبي لو سون دي بارتيسيبون الوغ اونتري كنكوشيها باش ما يدخلش شي تلميذ ويهضر بالخطا ويبان الصوت ديالو في لا ريونيون. وهنايا كندير اونغوجيستري اوتوماتيكمون لا ريونيون سور لورديناتور لوكال. هنا الا بغيتو ديروا يعني لا ريونيون بغيتو ديروا ليها التسجيل ديالها في لورديناتور وتبقى عندكم يعني كاع لا ريونيون كلها، ممكن ديروا هذه اوتوماتيكمون ولا ممكن تكليكيو عليها بوندون لا ريونيون. دونك هادو هما يعني لي كونسين يعني كو جو ريكوموند انكم تتبعوهم في هاد زوم هادي باش تكون عندكم لا ريونيون ديزا كوريكت. دونك هنا كندير بروغرامي. ملي كندير بروغرامي فوالا دونك ها هي كتبلانيفيا وتيمشي تيديني لاجوندا. دونك هاد يعني هاد لا فونيتر اللي كتبان عندي هنايا الا عاوتاني دخلت ودرت كونيكتي بلو كونت باش دخلت بزوم ودرت اوتوريزي الزوم كتبان عندي في لاجوندا في جوجل. فوالا تقولوا هاد لاجوندا فين كاينه؟ راه كاينه عندكم في الكونت ديالكم في الجيميل. راه في الكونت ديالكم في الجيميل عندكم لاشين ديال اليوتيوب فين كديفيوزيو لي كور ديالكم، عندكم الجيميل بواط ايميل، عندكم جوجل بلاي ستور، درايف ها هو، وكاينه عندكم اجندا ها هي. هادو هما لي زابليكاسيون اللي مليين الكونت ديال الجيميل باغ ديفو. دونك بالنسبه لهاد لا فونيتر هادي باش نشرحوها هنا تعطيكم لو لين اللي غادي تبارطاجيو مع التلاميذ، هو هذا اللي فيه الباسورد اللي فيه المود باس. دونك هنايا هاد لو لين هاد لا فورماسيون اللي كاينه هنا تيكون فيها لو نون ديال لونسينيون. يعني هاد الاله صدقي vous invite à une réunion Zoom planifiée. يعني التلاميذ ملي غتدخلوا لا بلاتفورم او ان ان ديال ليكول كتبارطاجيو معاهم هاد لي زانفورماسيون في لا بلاتفورم او ان ان. دونك غادي نشوفوا باغ لا سويت كيفاش. دونك انا غير تنشرح دابا في البدايه ديال لابليكاسيون تبان عندكم يعني لي دوني اللي كنبارطاجيو مع التلاميذ اللي فيها لو لين ديال لا ريونيون باش يبارتيسيبي لا ريونيون، ولي دونتيفيون ديال لا ريونيون، والمود باس اللي غادي يدخل داك التلميذ باش انه يبارتيسيبي لا ريونيون. دونك كنرجعوا لابليكاسيون ديالنا في لاكوي تيبان عندي اوكين ريونيون بور اوجوردي، حيت الا تبلانيفيات غدا مثلا بطبيعه الحال ما غاديش يبين ليا هنايا شي ريونيون. ولكن الا كرييت مثلا درت بروغرامي ودرت لا ريونيون دابا في اوجوردي في اليوم غتبان عندي هنايا في هاد لا كاز هادي اللي كاينه هنايا باش نشوف هاد لا ريونيون اللي تبروغرامات نهار يعني غدا. دونك كنكليكي على ريونيون ها هو لو تريتمون ديماج اللي شفنا قبيله، وكنكليكي على افيشي لانفيتاسيون ديال هاد لا ريونيون. ها هما لي دوني اللي كنصيفط للتلاميذ. دونك سوجي تريتمون ديماج اور et la date temps universel coordonné مع le lien مع ليدونتيفيون والمود باس. دونك دابا نفترضوا اننا وصلنا دابا هاد لا دات هادي فوالا ودرنا كومونسي. نكليكيو على كومونسي. الا بغيتو تموديفيو عاوتاني لا ريونيون راه ممكن تكليكي على موديفيو وتبدل لي بارامتر ديالها هنا فوالا. او بيان بغيتي تكوبي لانفيتاسيون تحطوها في يعني في او ان ان كديروا كوبي لانفيتاسيون كتحطوها في او ان ان. غنشوفوها باغ لا سويت. دابا بينا نشوفوا لا ريونيون كيفاش كدوز يعني كيفاش كتبان عندنا لا ريونيون. دونك كنكليكي على كومونسي وكتبان عندي هاد لا فونيتر هادي فوالا. اول حاجه كتبان عندي هاد لا فونيتر، من بعد كتبان عندي هادي ضروري ملي كنكليكي على يعني rejoindre l'audio par l'ordinateur voilà et par la suite ها هما لي كوردوني عاوتاني ديال لانفيتاسيون ديال لا ريونيون باقي تيبانوا عندي الفوق هنايا
وهنايا كيبانوا ليا 3 ديال لي شوا. دونك rejoindre l'audio ديجا درناه، ها هو l'audio de l'ordinateur connecté. l'écran الا بغيت نبارطاجي l'écran ديال l'ordinateur بطبيعه الحال من بعد ما كنجبد لو سيبور ديال البي دي اف والدرس، دونك كنكليكي على بارطاجي l'écran باش نبارطاجي مع التلاميذ l'écran ديال l'ordinateur. inviter d'autres personnes هادي ما كنديروهاش حيت بيان سور لو لين غادي يوصل للتلاميذ وغادي يدخلوا كاملين لا ريونيون عندنا. دونك كما كتشوفوا دابا حاليا من بعد ما كنجبد لو سيبور دوكيمون ديالي اللي هو فيشي بي دي اف اللي هو هذا، يعني لو كور غادي اللي غادي نشرح للتلاميذ فيه يعني الدرس ديالي، فوالا هو هذا اون ديريكت. دونك كنمشي لابليكاسيون زوم اللي ديجا كليكيت على كومونسي وبانت عندي هاد لا فونيتر هادي، كنكليكي على بارطاجي ليكرون وكنكليكي على ايكرون هنايا بارطاجي. الوغ من بعد ما كليكيت دابا على بارطاجي غادي نوريكم يعني تلاميذ ملي غتوصلهم داك اللين وغيكليكيو على كيفاش غادي انستاليو عندهم لابليكاسيون زوم وكيفاش غادي تبان عندهم لا ريونيون في لابليكاسيون ديالتهم اترافير لي سمارت فون. يعني دابا غتشوفوا دوز انترفاس، الانترفاس ديال الاستاذ والانترفاس ديال التلميذ. الوغ دابا التلاميذ من بعد ما كيانستاليو لابليكاسيون زوم يعني كتوصلهم في داك اللين، دونك تتبان عندهم لابليكاسيون كيديروا انستالي، فوالا كتبان عندهم لابليكاسيون في السمارت فون ديالهم. ها هي انستالا دابا لابليكاسيون زوم. كيدخل لابليكاسيون زوم كتبان ليه rejoindre اون ريونيون، كيكليكي عليها وهنايا كيدخل مثلا فوالا داك الاي دي اللي حنا ديجا وريتو لكم يعني هنايا قبيله. دونك افيشي لانفيتاسيون اللي هو 7 6 يعني كيدخل هاد ليدونتيفيون هذا فوالا. وهنايا ضروري من انه كيكتب السميه ديالو. المهم هنا كاكزومبل كتبنا كريم فوالا rejoindre la réunion وديجا الاستاذ لونس لا ريونيون بيان سور. دونك تيبان ليهم هما فيي سيزير فوتر مود باس بور لا ريونيون باش يدخل، ما تيدخلش غير هكاك خاصو مود باس. دونك تيدخل المود باس ديال اللي صيفط ليه الاستاذ اللي هو 2 في في ال 5 بي مينوسكول وتيدخل وتيكليك على اوكي. دونك من بعد ما دخل وكليكي على اوكي تيبان عندنا الفوق هنايا كريم اونتري دون لا سال داتونت بور سيت ريونيون، وهنا تيبانوا عندنا لي بارتيسيبون. ها هو كريم تيتسنى يعني لا بيرميسيون باش يعطيها ليه لانيماتور اللي هو الاستاذ. دونك تيكليكي على ادمتر الاستاذ فوالا. دونك باغ لا سويت تتبان ليكرون ديال يعني ديال لورديناتور للتلميذ، يعني داكشي اللي بارطاجا معاه الاستاذ. الوغ تيفيرمي الاستاذ لي فونيتر كاملين، ولكن الا لاحظتوا ما كتبان تتبان لي ما تتبانش لي بارامتر ديال لابليكاسيون زوم للتلاميذ، يعني ما كتبان لهمش هاد لا باغ اللي كاينه الفوق، تيبان لهم غير لو كونتوني. حتى هاد لي بارتيسيبون هنا ما تعرفوش شنو كندير. دونك هنايا باش التلميذ ما يدخلش يعني الا بغى دابا نشوفوا باغ لا سويت الا بغى التلميذ يدوي يعني الا بغى لا بارول. دونك دابا كما كتلاحظوا الا اي حاجه درتها على ليكرون ها هي كتبان عند التلميذ، يعني الا كنت تندوي معاهم هكا وكنت نغليسي لو كونتوني لتحت فوالا تيبان للتلاميذ اون ميم طون والهضره ديالي كتسمع ليهم اون ميم طون يعني اون طون ريال. دابا فاش ساليت مثلا الشرح وكلهم جاوبوا ممكن التلميذ يطلب مني لا بارتيسيباسيون. دونك كيفاش كيطلبها؟ في السمارت فون ديالو كيكليكي على بلوس وكيكليكي على لوفي لا مان، كتبان لينا هنايا في لي بارتيسيبون بلي كريم رفع صبعو فوالا. ها هي لا مان تتبان الا تتبان عندكم تمايا. دونك ها هي واضحه. دونك هنا شنو كيدير الاستاذ باش يعطيه لا مان؟ كيكليكي عاوتاني على كريم يعني التلميذ، كيكليكي هنا عنده في الطابلو طبعو عنده في لابليكاسيون في السمارت فون على rejoindre لوديو وكيكليكي على ابل فيا. ها هي كيتسمع دابا الصوت ديالي كيتعاود حيت اكتيفيتي الصوت ديالي باش نديزاكتيفيه. دونك ها هو دابا كريم تيدوي وها هو تيبان عندي هنايا ملي كندوي فوالا باش نعاود ناكتيفي ليه الصوت باش يبان لكم. دونك اون فوا انا كندوي باش نحيد فوالا باش نحيد هاد يعني هاد ليكو. دابا
الا كان تيدوي دابا كريم تيتسمع دابا في يعني في هذا في لا كلاس كلها تتسمع، يعني تيتسمع البارتيسيباسيون ديالو. سالا يعني بغا يسالي بغا يسالي هو تيدير ديزاكتيفي لو سون من عنده. فوالا هو ديزاكتيفا لو سون، الا لاحظتوا هو لو سون عليه ديك الشرطه. بغا عاوتاني اكتيفي لو سون تيكليكي على رياكتيفي لو سون. فوالا وكتصيفطوا ليه تصيفط ليه الاستاذ دوموندي لا رياكتيفاسيون دو سون. هو كيكليكي على ريتابليغ مون سون وكيرجع ليه عاوتاني الصوت باش انه يدوي انسي دو سويت. دونك جو بونس دابا الفكره واضحه. بغيت انني رفعو كاملين، يعني رفع صبعو باقي ما ساليتش الشرح وبغيت نهبط ليه يعني صبعو باش ما تنسالي الشرح، كنجي لهنايا وكندير بيسي لا مان. فوالا حتى تنسالي الشرح، وعاد ديك الساعه نقول لهم يعني في الاوديو عندي شكون اللي بغا يبارتيسيبي لوفي لو دوا، وانا نعطيكم يعني لا بارول ان بار ان. الا لقيتهم انني كلهم تيدخلوا ولقيت الصون كلهم تيهضروا، يعني ما عرفتش كيفاش نجيري يعني لا كلاس. اش كندير؟ كنكليكي على ميوت تو. فوالا لي ميكرو دو تو لي بارتيسيبون سورون كوبي كومبري لي نيفو، يعني اللي يلاه دخلوا. دونك هنايا كنكليكي على بيرميتر aux participants de réactiver eux-mêmes leur micro باش ما تكوباش ليهم، باش ما نحيدوش ليهم لي ميكرو ديفينيتيفمون. كنكليكي على وي. هانتوما الا لاحظتوا دابا كريم عليه ديك الشرطه، يعني كل كاع لي بارتيسيبون حيدت ليهم يعني لا بارول وانا بوحدي اللي كندوي. فوالا دونك هنا بالنسبه لهاد ليكون اللي عندنا الفوق هنايا، الا بغيت نكوبي لو ميكرو ا لونطري يعني تو لي بارتيسيبون كان اكتيفيها. Mettre aux participants de réactiver eux-mêmes leur micro, permettre aux participants de se renommer, activer la salle d'attente, activer la salle d'attente au cas où les participants باش بدا نديروا لهم admettre. الى عقلتوا على ديك الاولى فاش درت admettre الكريم مثلا ودخل ديريكتومون يعني كندير ليه admettre. دونك هادو هما الحويجات اللي خاصهم يتكوشاو هنايا. دونك جو بونس سي يعني واضحه يعني الفكره، لا بالنسبه للكونت ديال ليليف ولا بالنسبه للكونت ديال لونسينيون. الا بغيت ناكتيفي مثلا انا عندي لا فيديو، بغيت نوري لهم مثلا لا فيديو، كنجي مثلا الفوق هنايا وكندير ديماغي لا فيديو. ها هي كنكليكي عليها وتتبان لهم الصوره ديالي ديريكتومون. بغيت ناكتيفي الميكرو ديالي ناكتيفيه من هنا ولا تناكتيفيه من هنايا. فوالا من هاد لي بارتيسيبون. دونك باش كنجبدوا هاد لا فونيتر هادي مثلا، الا فيرميتو هاد لا فونيتر وبغيتو تجبدوها كتكليكيو على بارتيسيبون عاوتاني ها هي وكترجع. دونك هنا ميتر لا فيديو اون بوز. دونك هنايا شنو هي ميتر لو بارطاج اون بوز؟ يعني ملي كنكليكي على ميتر لو بارطاج اون بوز، فوالا في ليكرون ديال التلاميذ واخا كنجليسي واخا كندير اي حاجه ما كيبان لهم والو، كتبان لهم الفوطو في ليكرون هي اللي تتبقى عندهم، بحال قلتي درنا سكرين ديال ليكرون كابتور ديكرون هي اللي بقات لهم، هي اللي بقات عندهم تما. دونك باش نتوما الا لاحظتوا خرجت كاع من لو كور وباقي لو كور تيطافيش لهم، يعني ما تعرفوش شنو تندير من مورا ليكرون. دونك فاش ساليت عاوتاني جبت لو كور وبغيت عاوتاني نزيد نكمل كندير غوبروندر لا بوز. ها هي كتبان عندهم، واي حاجه دابا درتها عاوتاني ها هي كتبان ليهم عاوتاني عندهم هما في الكونت ديالهم. دونك فوالا كتبقى لينا واحد الحاجه اخرى وهي لا ديسكسيون، يعني انستونطاني مع لي زيليف. دونك ممكن نكليكي على ليليف هكا دوبل كليك وكتبان ليا يعني سيزير لو ميساج. الا بغيت نقول ليه مثلا انت تبارتيسيبي الاول ولا اي انسي دو سويت. الا بغيت نديزاكتيفي يعني لا ديسكسيون كاع لي بارتيسيبون كاملين، من بعد ما كليكيت على البارتيسيبون واحد فيهم كنجي لهنا كنلقاو عندي هنايا لي بارتيسيبون بوف ديسكوتي افيك اوت سولمون، يعني غير مع الاستاذ بوحدو ولا معاهم بعضياتهم، مع التلاميذ بعضياتهم. دونك هنايا هذه مهمه نعاود نذكر بها. ملي كتبان لكم هنايا كتجيو كتكليكيو على بارتيسيبون كيبانوا لكم لي بارتيسيبون لي ليست ديالهم كاملين هنا، كليكيو على واحد البارتيسيبون هنايا وجيو لهاد لا فونيتر لهاد ليكون هادي اللي كاينه هنايا، كليكيو عليها وكليكيو على اوت سولمون، يعني لي بارتيسيبون بوف ديسكوتي مع الاستاذ بوحدو، ماشي معاهم ماشي مع بعضياتهم، باش نتفاداو دوك لي ميساجات فو سافي. دونك واضحه الفكره. دونك هادشي اللي كاين بور لانستون. فوالا
ولا الا بغيتو تخليوهم عاوتاني يهضروا بيناتهم ممكن ديروا تو الموند اون بوبليك ولا تو الموند اي اون بريفي، يعني ممكن يصيفطوا ميساجات بعضياتهم وما كتشوفوا والو هنايا. دونك يلفو ميو انكم ديروا يعني اوت سولمون، يعني غير مع الاستاذ بوحدو. دونك هذا فيما يتعلق بلابليكاسيون ديال زوم. جيسبر انها تنال الاعجاب ديالكم هاد لا فورماسيون. و سي فوز افي دي كيسيون ولا تبلوكيتو في شي حاجه باغ لا سويت سيناليوها ليا في لي جروب واتساب وانا نجاوبكم. بالنسبه لواحد الحاجه كتبقى وهي لانستالاسيون في لي برودوي ديال الابل الايفون ولا اللي عنده الماك، يعني اللي عنده بورطابل ديال الماك. دونك غادي بيسي بورطابل ديال الماك. دونك هنا غادي نشوف معاهم يعني اون بريفي وندير معاهم دي زانترفونسيون. دونك جو بونس الاساتذه اللي عندهم الماك راه قلال هما، دونك ممكن ندير معاهم لانترفونسيون يعني ا ديستونس ونانستاليها لهم ديريكتومون. ملي كتسالي لا ريونيون يعني صافي ساليت لو كور ديالي مع التلاميذ، صافي سالينا. دونك كنجي لهنا وكنكليكي على اغيتي. ها هي في هاد لا فونيتر هادي كنكليكي على اغيتي. ها هي لا ريونيون يعني صافي سالات وما تيبان والو عند التلاميذ، يعني كيديكونيكطاو من لا ريونيون. كتبقى واحد ليطاب اخرى اللي هي فان، يعني فان ديال لا ريونيون. كتكليكيو على فان ديال لا ريونيون. ميتر فان على لا ريونيون بور تو، يعني بور، و كتكليكيو على ميتر فان على لا ريونيون بور تو. فوالا دونك ها هي لا ريونيون ديالنا سالات وكدار ليها لونغوجيسترومون. يعني vous avez un enregistrement qui nécessite d'être converti avant lecture. donc تتخليو لا ريونيون ديالكم ليها لونغوجيسترومون في الاورديناتور عندكم الا بغيتو ترجعوا ليها باغ لا سويت وتشوفوا لا ريونيون ديالكم كيفاش دايزه. دونك كما كتشوفوها حنا التلاميذ ملي كتسالي لا ريونيون راه كيديكونيكطاو من لا ريونيون ديريكتومون، واخا كيعاودوا يدخلوا لا ريونيون ما يمكنش يدخلوا ليها حيت صافي سالينا لا ريونيون. وهنايا كتسناو حتى تتسالي لا كونفيرسيون ديال لونغوجيسترومون، يعني غتاخذ الوقت حيت الا كانت لا ريونيون كثيره فيها ساعات المكان غتاخذ لكم الوقت باش انها تونغوجيسترا. وهذه هي ليطاب فينال اللي بقات لينا، يعني لونغوجيسترومون فين تلقاو لا ريونيون ديالكم في الاورديناتور. وباش تعرفوا فين اونغوجيسترات لا ريونيون كتجيو كتكليكيو على اونغوجيستري. ها هي كاينه عندكم هنايا. دونك هنا ما غاديش نتسنى حيت غتاخذ ليا الوقت كثير باش انها تونغوجيسترا. ملي كتونغوجيسترا عندكم لا ريونيون كتكليكيو على اونغوجيستري وكتلقاو لا ريونيون ديالكم تمايا اونغوجيستري. ميرسي بوكو بور فوتر اتونسيون، ا تري بيانتو ان شاء الله.